في حدا. أنا شفت حدا هنيك، متأكدة؟ بس ما في حدا. لا أنا متأكدة إني شفت حدا هنيك كان عم يراقبنا. إيه بس أنا ماني شايف إنه في حدا غيرنا هون، ويعني حتى لو كان في حدا عم يراقبنا وين المشكلة؟ أنت مفكرني إني عم بمزح؟ كان في حدا. لا أنا ما بعتقد إنه الشغلة مزحة، بس أنت معي هلا، لهيك لا تحكي عن حدا، انسي كل العالم واحكي معي بس. خلينا نعيش اللحظة. الصراحة ما عاد رح نحكي شيء أبداً هلا. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.